Génération القديمة دات حقها بزاف في الراب. شفت الهضرة اللي قالها مالك فدافيكس باش يوصل مالك rappeur اللي راه plus de 30 ans de carrière يقول ديك الهضره، c'est عيب اخويا. واش راه يصرا في ال rap algérien؟ Après ça تمونسيوني غير Alger، وين راه الغرب الجزائري complet؟ راك فاهمني؟ ال culture hip hop، les puristes قد سخط متمركزين في الغرب الجزائري. وين راه الجنوب؟ وين راه خونا نايلي اللي خرج من الجلفه لنيويورك لغزه، دار concert في غزه؟ قاعدة hip hop c'est espace، بغينا نكريو espace وين يتلموا فيه les artistes، les activistes، الناس اللي intéressés بال domaine، même الناس اللي ما تعرفش هذا ال domaine وباغيه تجي découvrir. Même الدول اللي تحررت كانت عادة تحوس l'empreinte تاعها. Donc كان نداء تاع panafricanisme يمثل القارة ككل. Équipe، السلام عليكم واهلا ومرحبا بكم في حلقة اخرى من حلقات بودكاست ارتيسيمو. Le concept تاعنا c'est que à chaque fois نديرو un événement هنايا، نجيبو l'artiste هذاك، un événement ولا une présentation ولا rencontre littéraire ولا حاجة هكا، نجيبو l'artiste هذاك باش نهضروا معاه على واش صرا، واش ما صراش، شكون هو، كيفاش عامل، كيفاش تخمامو، كيفاش جاتو يجي الارتيسيمو، كيفاش شاف l'événement et cetera. Cette fois-ci راح معايا واحد العبد spécial بالبزاف. عبد هذا خويا صراحه. الحاجة الاولى تلاقينا في بلايص بزاف، وكي تلاقينا الخطرة الاولى وقصرنا وشفت ال passion اللي في عينيه قلت له صديقي انت spécial. معانا le monsieur the grande، le monstre. Check. واش راك؟ لاباس؟ هي bien؟ مريقلة صاحبي. مرحبا صديقي، اشتقنا لك. شكرا. سما هاد الخطرة ما كانش بيت بوكس في الدخلة. طب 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 طب. اي اي، واش باش نحارب في هذا الفن بالميدان؟ حنا كي طيح الزنقة جبرنا الفن في الميدان، بينا ال hip hop في ال knowledge عندنا ايمان. الراب صنع الثورات ماشي اللي تدخل المال. طلع يديك الفوق واه ولا خرج الطريق، خلي الناس تهيج ولا دمرها باش تفيق. رفد ال backpack وفي راسك حل الكتابات، لا بغيت carrière ثقيل ياك الفن مهنة عذاب. بزاف ناس مشات حنايا منهم رانا وين، ملي كلاو طريحه ولا اللي ماتوا حيين. قادر بلار تسمع حتى تمشي سما، لا بغا عايش تحت الارض تضوي عليك الصان. دير اللي في بالك باش تكون كيما انت، jamais دير اللي دار ولا تقول اللي نقال. Principe résistance كي الالماس نغلب كلش، هرس les échecs وبقى دور ال hip hop. Peace، unity، love. Check. Allez. صاحبي، بودكاست تاع دور ال hip hop غادي يتلاقى مع البودكاست تاع ارتيسيو. اوه هضره مهبل. ريقل خويا. مرحبا بك monstre. شكرا. شكون انت؟ فهمنا شكون انت. انا بديت لهم une petite introduction déjà بحاجة كيما هذه عرفوا شكون انت direct شايف، بصح عرفنا عليك انت personnellement، شكون وبواش passionné وعلاش بزاف le mot تاع ال hip hop؟ Bon، السلام عليكم، شكرا خويا ضياء على الاستضافة وعلى المقدمة الكلاسيكية اللي ما والفناهاش. Bon، c'est صهيب مونستر، rappeur، filmmaker و hip hop activiste من مغنية، representing the side hustle، the west side والراب الجزائري. Bon، علاش hip hop؟ قبل كل شيء خصنا نفهمو c'est quoi ال hip hop. ال hip hop c'est une culture mouvement، ماشي كيما الناس عندها بزاف مفاهيم خاطئه. بزاف ناس عندها مفهوم خاطئ على ال hip hop اللي هو تحصره في نوع موسيقي ولا في ال break dance ولا et cetera et cetera، mais non. ولا في نوع تاع لبسه ثاني. Oui bien sûr، mais هادوك كاع عناصر صغار culture كبيرة اللي سميتها ال hip hop. Donc علاش ال hip hop؟ Parce que ما كانش جواب direct نقول لك علاش exact ال hip hop ولا علاش exact ال rap، mais حاجة اللي بنادم بدا فيها من صغره، جبر روحه فيها، تانتيريسا لها، دات له وقت كبير من حياته، دار فيها des recherches، كان actif فيها، pratiqua l'art فيها. Donc c'est حاجة اللي في l'ADN، sérieux، حاجة في l'ADN، راك فاهم؟ شوف، حاجة في l'ADN وراهي باينة فيك، شايفني شغل راني شايف باللي. Hip hop en Algérie، انا كي نخمم hip hop en Algérie نخمم des gens، mais على راسهم Monstre، راك شايف علاش؟ Parce que je sais pas comment، mais انت ت représenter le côté تاع hip hop، ماشي غير le côté تاع كيما كنا نقولوا les quatre piliers تاعو في الراب ولا في اللبسه ولا في حاجه هكا، mais même le côté culturel، le documentaire اللي درتو، que ce soit تاع رسمه في الحيطان ولا الاخر تاع روح ال hip hop الخالده في الجزائر، un documentaire اللي فيه ساعه ونص، اللي يجبد les archives كامل، يجبد بزاف des détails من ماكيبا هنا، انت اللي تقدر تهضر لي خير وخير، من ماكيبا لوسمهم الحركات التحرريه، Black Panthers، l'Afrique، الى عاود وليت الى le hip hop والراب في l'Algérie. شايفني؟ شغل c'est déjà كيفاش نقول لك، un effort énorme اللي يديرو انسان، ولازم يكون déjà il maîtrise le sujet de un، de deux il maîtrise le côté culte، le côté كيفاش نقول لك académique تاع la recherche، et يكون عنده الحب تاع هذا الشيء. دوكا اهضر لي à peu près على le documentaire هذا، كيفاش جا، كيفاش كدا. Bon. تحديات، صعوبات. Avant documentaire، قلت انت دركا ال côté culturel تاع ال hip hop. بالنسبه لينا في ال hip hop، كيما قلت، عندنا les quatre piliers، العناصر الرئيسيه، DJing، break dancing، MCing و graffiti art، mais العنصر الرئيسي بالنسبه لنا هو العنصر الخامس، هو سواء ال hip hop knowledge ولا هو ال hip hop heads، الناس اللي رافدين هاد la culture، اللي من بعد كي développ ات ولا عندنا، كي تطوروا العناصر تاع ال hip hop ولا تسع عناصر، عندنا عنصر واحد منهم اللي سميته ال hip hop knowledge. بالنسبه لينا comme نحكي سواء على روحي ولا الناس اللي كيفي ولا الناس اللي تحط روحها des activistes في ال domaine ولا des puristes ولا et cetera، بالنسبه لينا ال knowledge c'est قبل كل شيء. Donc باش تكون rappeur، تكون breaker، تكون اي حاجه في هاد la culture، ولا تكون juste même passionné، هذيك حاجه، mais انه تكون عندك ال knowledge هذيك مهمه، راك معايا؟ Donc بالنسبه ال documentaire، l'activisme، et cetera et cetera، pour moi هذوك الصوالح مربوطين بزوج عناصر، اللي هما ال knowledge في ال hip hop، وحاجه اخرى اللي هي ال passion، ال passion تاع البنادم الا كان عنده ال passion بداك الشيء. Donc قضيه ال documentaire، ال documentaire كان pour moi نسميه مسودة وثائقي، c'est pas ال documentaire الحقيقي اللي كنت باغي نديره. Mais علاش ال documentaire جا؟ Parce que كنا في فترة الأولى كانت قريب l'anniversaire 50 تاع ثقافة ال hip hop، وهذه حاجة اللي ما تصراش دائما. Anniversaire 50 من واش؟ من la création تاع la culture hip hop؟ عندنا التاريخ 11/8/73، بالنسبة لنا هو التاريخ اللي نأرخو به الميلاد ثقافة ال hip hop، لأنه كاين حدث مهم ذاك النهار صرا اللي وين DJ، bon، وهاد المعلومات كاع غادي تلقاهم mentionn ين في ال documentaire، وين DJ Kool Herc دار ال block party تاعه المشهوره، اللي منها خرج ال MCing، malgré كانوا كاينين des MC avant ذاك الوقت، mais صح هذاك التاريخ وهذيك ال block party اللي اندارت change ات l'histoire، malgré كان مازال ما كانش le mot hip hop، راك معايا؟ وكان عاده ما كانش le mot rappeur، وكان عاده ما كانش le mot DJ، mais هذاك اللقطه اللي صرات ذاك النهار هي اللي cré ات mouvement لاحقا، لانه الناس ت intéress ات واش صرا، انتشر ديك اللقطه تاع les block party، انتشر ال MCing، وين ولا دي جي يجي معاه MC. من بعد جاتنا اللقطه تاع ال break beats، وين عطاو espace les breakeurs، donc زادوا les breakeurs لقاو كيما نقولوا مساحه تاعهم باش يعبروا اكثر من اللي كانت عندهم avant هذاك الوقت. زاد le DJ لاحقا جاب لنا ال scratch اللي هو حاجه مهمه. Donc حاجه مور حاجه، حاجه مور حاجه، تسلسلت غير les piliers تاع هاد la culture تستفوا، راك معايا؟ وكلها خرج بصوالحه، mais هذاك التاريخ هو اللي يأرخ بالنسبه لنا ميلاد الثقافه تاع ال hip hop. كيما قلت لك، malgré كانوا كاينين ناس قبل des breakeurs، كانوا كاينين بدايات ولا كيما نقولوا بالعربيه ارهاسات للراب et cetera، كان كاين الجرافيتي الى اخره الى اخره. Donc. انا في سنة 2023 11 اوت خرجت فيه le documentaire. كان بالنسبة لي تخليدا لديك الذكرى، كان تخليدا لديك الذكرى واحتفالا بها تام، parce que عيب من المنظور تاعي، عيب انه عندنا ربما اكثر من 40 عام تاع راب في الجزائر، الى ارخنا باول track تاع جولة في الليل تاع حميدو اللي خرج في 84. عاود واش قلت لي، عاود واش قلت لي الكلمة هذه؟ جولة في الليل تاع حميدو. اول track hip hop في الجزائر؟ اول track rap في راب. الجزائر وفي العالم العربي ككل، خرج سنة 1984، وكان اللي كان من مور هاد ال track وحميدو. هو. حميدو. حميدو اللي عندنا دركا يشونتي في الشعبي et cetera et cetera، différents styles. à la base حميدو دار راب في البداية تاعه. bon، نقزنا في sujet ل sujet، mais معليش باش نعطيك هذه لازم التفصيل. تسطر عليها. حميدو في 1984، هذاك الوقت في 84، كان في البداية تاع الثمانينات déjà كان الراب بدا في فرنسا. كانت البداية تاعه من 80، 83، ديك السنوات وين الراب بدا يبان مع DJ Nasty، surtout DJ Nasty. من بعد التحق ب DJ Nasty واحد يقول له حكيم حاكمه، اللي هو à la base جزائري، الله يرحمه، c'est حكيم Big Brother. هادوك les deux مع شي عباد اخرين كانوا من الوالا اللي داروا الراب في فرنسا. même période presque في الجزائر لحقنا الراب. كيفاش لحق الراب؟ وكان نرجعوا للهضره تاع الناس اللي كانت عايشه ذاك الوقت وشهود العيان، غادي ولا même نحلو غادي نلقاو انه كان يجي يا اما عن طريق الميديا، يعني عن طريق les télévisions، ولا بقوة عن طريق les cassettes و les CD. bon، ماشي les CD، les cassettes و les vinyles. Parce que ديك الفترة الناس كانوا كيجيو من يجيبوا معاهم des cassettes و les vinyles، mais surtout les cassettes، parce que les vinyles ما كانش كاينه واحد l'accessibilité كبيرة بالك. Donc حميدو على قوله هو كما حكى القصة انه راح للاستوديو عند فريد بالخيرات اللي propose عليه pourquoi pas نديرو un track rap، parce que ال rap كان بدا يولي tendance في ال monde، خاطر لانه عندنا اول track rap نيشان خرج في 79 تاع Sugar Hill Gang، وكان direct كيما نقولوا mainstream. mais avant هذاك ال track كان عندنا track خرج وما بانش، بصح اللي الناس تعرفها كاع تاع Sugar Hill Gang في 79. Donc حنا في 84 حميدو دار track يقولوا له جولة في الليل، كان من انتاج فريد بالخيرات. حميدو هو كتب ال lyrics ودار ال track اللي يقول فيها خرجت نشم الهواء في الليل، دي دي راحت لي، راحوا لي ال lyrics تاعها. anyway، جولة في الليل خرجت في 84 sur cassette، parce que كاين بزاف اللي يقولوا خرجت في 85، mais à la base وهذا الشيء découvert ته كي كنت نخدم في ال documentaire، انه في الصح خرجت في 84 sur cassette. 85 ندار لها الكليب اللي كان من انتاج التلفزة الوطنية ذاك الوقت ومن اخراج موسى حداد ربي يرحمه. خرج ال clip officiellement في 85. مادام باش نكمل لك القصه، مادام بدينا حميدو، il faut mentionner واحد اخر اللي هو نور الدين سطايفي. نور الدين سطايفي هذاك الوقت في ديك ال période، ما عندناش la date exacte، بزاف ناس تقول 83، ناس تقول 84، 85، mais كي في la recherche في ال documentaire قديت نبلع ديك الفترة بين فترة 83 حتى ل 85. نور الدين سطايفي ربي يرحمه خرج واحد ال track اللي يقولوا له Danser le raksi. Danser le raksi à la base c'est un disco funky. هذاك الوقت كانت الموسيقى تاع ال disco وال funk كانت منتشرة بقوه، وال funk نعدوه بطريقة او باخرى باين ال rap. Donc حميدو دار track disco funky، mais les arrangements في ال track، التقسيم كان نفس التقسيم اللي غادي ينتشر من بعد في التراكات تاع الراب. عندنا trois couplets، كل كوبلي فيه 16 barres، عندنا refrain، hook 4 barres fois 2، يتعاود deux fois. Le flow اللي دار به في ال track قريب بزاف للفلوات تاع ال rap، parce que داك الوقت حتى الراب كي انتشر داك الوقت ما كانش فيه الصبغه تاع ال hardcore ولا ال gangsta اللي بدات في التسعينات، non، كان عادة فيه الصبغه تاع ال funk music، كان جاي من داك الاحتكاكات اللي صرات مع ال funk وكذا ويسيل كاع طريقه. Donc حميدو خرج track Danser le raksi، واللي يقول فيه ال parole المشهورة تاع Sugar Hill Gang تاع hip hop hippie hippie to the hop. Donc في ديك الفترة جاونا هاد les deux tracks، mais même شركة الانتاج اللي سميتها Born Bad Records، اللي هي اذا ما خانتنيش الذاكرة المانيه، اللي عندها الحقوق تاع هاد les deux tracks، دركا تكتب صريح العبارة في الموقع تاعها انه. ما نقدوش نعرفوا شكون كان اسبق، est-ce que حميدو ولا نور الدين السطايفي. يعني حتى هما ما عندهمش التواريخ الرسميه، لانه حميدو عندنا mais نور الدين السطايفي ما عندناش للاسف، لانه مات بعدها في 9 و 89، ربي يرحمه اذا ما خانتنيش الذاكره. donc ماذا بينا الا شي واحد، ناس كانت في l'entourage تاعه ولا الناس اللي خدمت معاه في داك الشيء ولا الناس اللي عندها المعلومات ولا les archives، تفيدنا بهذه المعلومات، لانه هذا الشيء يفيد كثيرا في تاريخ الساحة تاع ولا la scène ولا ال parcours تاع الراب الجزائري. donc c'est ça القصه. صاحبي، شفت the same look تاع ال page اللي شفتها في سطيف، راني نشوف فيها دوكا، شايفني؟ اللي بها قلت لك باللي صديقي انت واحد من الناس اللي spécial، شايفني؟ باش تشوف انسان déjà de un شغل cultivé للدرجة هذه، de deux passionné للدرجة هذه، de trois لحق des informations ودار un produit fini، شايفني؟ c'est déjà un énorme plaisir، شايفني؟ وسطيف حنا تلاقينا في الايام الثقاف، في الايام تاع الوثائقية للفيلم القصير. الورشات الفيلم الوثائقي وما رقدناش فيها. وين درت ثاني واحد le petit documentaire صغيور تاع 5 minutes على الجرافيتي. بدا بينا ثاني تمد لنا quelques détails عليه، كيفاش احتاجك وشنو هما les points اللي هدرت عليهم et cetera. OK، mais avant ما ن répondi لك على ال documentaire، ال mini documentaire اللي سميته كتبه في الحيطان، ماذا بيا نرجعوا juste لل documentaire الاول، لانه هو الصح المهم و dépassيناه كي حكينا على حميدو. باختصار، ال documentaire هذاك سميته روح الهيب هوب الخالدة في الجزائر و disponible في اليوتيوب. الناس اللي intéressés découvrir على ال roots والجذور تاع ثقافة الهيب هوب في الجزائر ولا خاصة في شمال افريقيا. هذا روح الهيب هوب الخالدة في الجزائر، حاولت نبحث فيه على الجذور تاع ثقافة الهيب هوب في المنطقة تاعنا. هذا علاش رحت تدريجيا، هذا علاش قلت لي انت mentionnيت ماكيبا et cetera et cetera. انا قلعت من ال Pan African Festival تاع 69. Pan African Festival تاع 69 كانوا فيه هو كان تجي تشوف، درنا لاحقا Pan African Festival في 2009، mais لو كان نقارنوهم، تاع 2009 كان ثقافي اكثر، mais تاع 69 كان فيه vision politique كبيره. ثوري. ثوري بهذا المنظور ولا بهذه الكلمه. كانت فيه الاحتكاكات الموسيقية والثقافية والفنيه، فوقها كانت كاين الحركات التحرريه، يعني كان كاين البعد التحرري حاضر، لانه كانوا عندنا les Black Panthers هذاك الوقت كانوا جاو للجزائر بعد ما هربوا كلاجئين، والجزائر استقبلتهم وعطاتهم تمثيل رسمي et cetera et cetera. donc كانوا حاضرين هنا، كان إلدريتش كليفر، كانت كاتلين كليفر et cetera et cetera. فكرني اسمه الاخر، راح لي الاسم تاعه، ستوكلي كارمايكل. donc كانوا les Black Panthers في ال festival، كانوا ال PLO، الحركة التحرريه تاع فلسطين، كانوا ال ANC تاع South Africa، كان كاين تمثيل الحركة التحرريه تاع Latinos، امريكا اللاتينيه. اذا الاحتكاكات اللي وقعت ذاك الوقت الفكرية والثقافيه، انا نسميها بهذا، عطيتها المصطلح هذا في ال documentaire، هي احتكاكات الثقافية والفكريه، لانه كانت عندنا احتكاكات موسيقية بين موسيقات كيما surtout الجاز، ال funk، الديسكو، ال soul. كل ديك الاحتكاكات ولدت من بعد genre musical سميتها الراب. mais اللي همتني اكثر انا في الوثائقي هي الاحتكاكات الثقافية والفكريه، كي تلاقاو دوك الناس كامل وتلاقات الحركات التحرريه وتلاقات جات في فترة وين كانت الجزائر خارجه من استقلال، بعض الدول الافريقية عادة في طريقها للتحرر، مازال تدور تخرج من ديك الصبغه الاستعماريه، même الدول اللي تحررت كانت عادة تحوس l'empreinte تاعها. donc كان نداء تاع panafricanisme يمثل القارة ككل. اذا انا كي قلعت من ديك النقطة وبديت نربط ونمشي نمشي نمشي نمشي، حاولت نعطي تاصيل للثقافة هذه، ثقافة الهيب هوب بصبغه جزائريه، يعني ماشي juste نحكي على البداية تاعه في الامريكان، لاني كي حكيت في الوثائقي حاولت نجيبها تدريجيا حتى الناس اللي ما عندهاش bon حتى الناس اللي ما عندهاش معرفة بالهيب هوب وبالراب، الا تفرجت الوثائقي راح تفهم، لانه حكيت الاولى بلغه عربيه، ترجمت. يعني انه دوك القصص اللي الناس موالف تروح ت rechercher عليها ب l'anglais ولا ب français، parce que ما عندناش ناس بزاف تكتب بالعربيه، انا حكيتها باللغة تاعنا. حكيت البدايات تاع la culture hip hop، كيفاش بدا الراب، et cetera et cetera et cetera في الامريكان. حكيت même avant البدايات تاعه، الارهاسات تاعه والتشابهات الموسيقية المختلفه. من بعد كيفاش راح من تما لفرنسا مع دي جي، مع افريكا بومباتا اللي كانت عنده Zulu Nation، Zulu Nation، وراح بها لفرنسا وانضم ليه دي جي ناستي وحاكم حاكمه الله يرحمه. وحكيت على كيفاش حاكم حاكم هذاك الوقت استعمل la première fois switch في الراب، switch العربيه. switch c'est انه راك تستعمل ترابي اللغة تاعك، mais ت switcher تدخل كلمات اخرى. هو اول واحد تستعمل switch بالعربية ولا بالجزائريه، بالدرجة الجزائرية في الراب تاعه. وهو ودي جي ديناستي les premiers اللي sampl او sample عربي في الراب. كان ال sample تاع ورده، تاع زهره المدائن. تاع فيروز. فيروز ماشي ورده، تاع فيروز، تاع زهره المدائن. من تما جيت مباشرة كيفاش الراب جا لهنا الجزائر. صاحبي، كي راك تهدر دوكا راني نشوف باللي le documentaire هذا وانت en personne راك ثقيل ب les informations، mais هاد les informations لازم لهم des، كيفاش نقول لك، des ressources منين نجيبهم. Est-ce que لقيت une certaine difficulté باش جبت هاد les ressources في ال processus تاع البحث، تاع la recherche، تاع كذا؟ Est-ce que لقيت، كيما دوك هضرت لي على اللغة العربيه، est-ce que لقيت مراجع باللغة العربية ولا كلش كان بالفرنسيه، بالانجليزيه؟ هل كانت صعبة ولا؟ هي شوف، نقول لك، est-ce que لقيت مشكل في la recherche تاع ال documentaire؟ غادي نقول لك non، mais غادي نقول لك علاش non. لقيت المشكل بالك كان avant، لانه انا سنوات وانا collectionner les archives، récupérer les archives، وين ما نجبر خص البوم فلاني تاع groupe فلاني، il faut نلقاه، جيب داك الالبوم. لقيت معلومة منا صغيرة فارطه هاربه عليا هكا، marquer ديك المعلومه، حتى الا ماشي دركا من بعد دوك نحتاجها rechercher عليها. Donc كنت واحد ربما 6 حتى ل7 8 سنوات وانا لم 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 ونصنف. يعني عندي واحد les disques durs، لو كان تدخل ال rap algérien هكا alphabétique، مصنف حاجة بحاجه. Donc هذيك المعلومات كاكل، en plus نسمع انا راب جزائري. انا ماشي من دوك الناس اللي يقول لك انا نسمع امريكان، انا نسمع français. من انا نعد روحي نسمع، بالك كاين الناس اللي تسمع اكثر مني، بصح انا نسمع bien rap امريكاني، نسمع rap français، نسمع Polish، نسمع سواهيلي، نسمع partout، mais كابر بالراب الجزائري، لانه كاين بزاف ناس اللي بالك مانيش عارف، ربما تجيها عيب انه يقول لك انا نسمع الراب الجزائري ويحط روحه puriste. تلقاه صح puriste في ال domaine، تحكي معاه في ال culture تاع hip hop في الامريكان يسمي لك حاجة بحاجه، mais كي تجي للراب الجزائري ماني يطلعوا واحد la garde كي شغل. Non صاحبي، انا نسمع راب جزائري. Donc هذاك الارشيف ككل، malgré كان عندي مصنفاه، la plupart كان عندي هنا في راسي. كي جات الصدفة اللي خلاتني نكتب ال documentaire، هاد الصدفة راني ذاكرها في البداية تاع ال documentaire، اللي intéressé يروح يكتشفها. هذيك الصدفة اللي خلاتني نكتب ال documentaire، ما كانش documentaire، كنت غادي نكتب article انا، و article صغيرة ن résumer فيها واحد العلاقة هذه بين ال panafricanisme وال hip hop في الجزائر. هذيك الليلة كي ريحت نكتب ما حبستش، والله ما حبستش، نكتب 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 نكتب، لقيت روحي اكثر من 10,000 كلمه. Donc والمشكل اللي عندنا تاع انه المقروئيه ما هاش كبيرة في الجزائر، انه même الناس تاع ال domaine ما عادوش intéressés يقراو des articles. قلت c'est ما لازمش نحط article. Donc في ربما داكشي كاع خدمته في اسبوع، الكتابة والبحث et cetera et cetera، خدمت في اسبوع. باش نجاوبك على est-ce que كاين مصادر عربية ولا مصادر كانت بالفرنسيه ولا الانجليزيه، c'est un peu de tout. راك معايا؟ Donc حنا في الجزائر الحمد لله نميتريزيو العربيه، نميتريزيو français، نميتريزيو l'anglais، وعندنا اللهجات تاعنا مختلفه، الدارجة راه فيها خير الله، راك معايا؟ Donc كاين ناس ربي يخلف عليهم، منهم مومو جينيوس، ذكروه بخير مومو جينيوس، اللي récupéra بزاف les archives وكتب. مومو علاش مهم بزاف؟ في ال parcours تاع ال rap algérien، parce que malgré كان يكتب هو من قبل على ال rap français بالفرنسيه، كي جا يكتب على الراب الجزائري insista باش يكتب بالعربيه، وكان intelligent، parce que ما نكذبوش على روحنا، ماشي كاع شعبنا ي maîtriser ال français ولا l'anglais، وكاين اللي تجيه ثقيلة باش يبقى يسي يترجم ويفهم منا، parce que ما كانش ديك la passion اللازمه. mais مومو بالخدمة اللي دارها سهل على عباد الله بزاف. انا واحد تعلمت من عنده بزاف قبل ما كنا عارفه، راك معايا؟ كنت نعرف les articles تاعه والخدمة الكبيرة اللي دارها في ال Genius Algérie، parce que c'est الاول اللي créa Genius Arabia، اللي درك نشوفوا dernièrement باللي الراب في ال monde العربي كاع دخلوا في ال mouvement هذا تاع ال Genius، والناس تكتب des articles وال lyrics تاع الكلمات وكذا. Mais مومو كان le premier، هو اللي دخل les Marocains، les Tunisiens، les Égyptiens، et cetera et cetera، même العرب تاع المشرق هو اللي دخلهم لل Genius. Donc c'est juste باش ن mentionner وكيما نقولوا مومو الخدمة الكبيرة اللي دارها وتحية ليه. Donc كان مومو واحد من الناس اللي ديت عندهم بزاف. كاين هو، كاين الناس اللي كتبت des articles، رجعت les interviews اللي ندارو مع les artistes. Donc شوف، bon، على بالي نهضر بزاف، mais لازم نفهموا باللي la recherche ماشي حاجة سهله، وما كانش مرجع واحد وما كانش مصدر واحد، لانه المشكل عندنا حنا ما ارخناش للراب تاعنا، la scène algérienne في وقتها. ما كانش ناس دارت des documentaires بزاف، ما كانش ناس دارت des émissions بزاف. كاين ناس دارت، mais داك الشيء مشى، ما عندناش l'archive، راك فاهمني؟ وهذا المشكل كبير. وكي l'archive مشى وبزاف ناس ماتوا، شكون اللي غادي يعطيك الصح؟ علاش هذا مشكل عندنا مازال في الوقت الحالي. انا غادي نتوجه بها لكاع الناس تاع ال domaine والناس اللي تبغي la culture hip hop، و même الناس القدم اللي بداو هاد la culture هنا في الجزائر. خوتي، ما تبخلوش على عباد الله بالشي اللي عندكم. هذه هي، ما تكونكش اناني، لانه انت درت carrière ومشيت، ودير 20 عام ولا 30 عام تاع carrière ولا وتمشي وما تخلي والو من موراك، واش الفايدة خويا؟ عندك les archives، طلقهم للناس، طلق les archives تاعك للناس. غدوه من غدوه يجي واحد documenter يلقى ما يدير. انا كي كنت ن documenter ما لقيتش les archives، وما كنتش نمشي عند الناس، عند الروابا، عند كذا، قال عطيوني les archives اللي عندكم. Non، parce que كنت pressé، هذه الاولى، ومن جهة الزوجة كنت لازمني نحطها في الخمسينيه تاع ال hip hop. والثالثة كنت باغي نخليها بعيدة على التاثيرات تاع ال domaine، يعني ما كانش كان على بالها باللي راني نخدم، à part انا والسيد صاحبنا فينوم، تحية ليه، نادر، اللي هو دار ال editing تاع ال montage. À part خدمنا عليه حنا les deux، حتى كي يخرج direct trailer اليوم، غدوه نطلق ال documentaire. و malgré ça طلع طرطق، راك معايا؟ Donc الصعوبة اللي تكمن، انا كانت عندي الصعوبة في السنوات هذيك، ال7 سنوات، 8 سنوات، كي كنت collectionner les archives. Mais في ديك الفترة كنت presque عندي كلش، راك معايا؟ ماشي عندي كلش، mais مازال كاين صوالح اللي نجيبوهم، مازال كاين صوالح اللي par exemple même بعيدا على الراب، نعطيك شوف، بعيدا على الراب، عندنا بزاف الناس اللي des fois tellement تعجز باش دير la recherche دير اخطاء بزاف. Par exemple طلعه تاع ميريام ماكيبا المعروفه، وين تقول انا هره في الجزائر. انا مصغري داير في بالي باللي هذيك الطلعة في ال Panafrican Festival تاع 69، parce que كاع الناس وكاع ديك ال génération، والدينا وكذا، كيحكيو على ماكيبا ن mentionner يو direct ال Panafrican Festival. كي كنت rechercher لقيت même des articles في les journaux et cetera et cetera يقولوا بلي Panafrican Festival 69، mais كي زدت هوديت في la recherche عرفت بلي خطا. هي صح ماكيبا كانت في 69، بصح même ال performance تاعها ما كانش حاجة كبيره، parce que كانوا des artistes اخرين اللي كانوا poids lourds كي شغل عليها. كانت عادة هي ما كانت نينا سيمون، كان ارشي شيب، كانوا بزاف ناس. هذيك الطلعة كانت في ال 71، وين عيط لها بومدين في الاحتفال تاع 10 سنين تاع الاستقلال، وغنت هنا في الجزائر، عطاها nationalité algérienne. وهذيك دارت هذيك الغنية تاع افريكا اللي كانت من انتاج لامين بشيشي، ربي يرحمه، وكان معها في ال track محمد العماري. ولامين بشيشي هو اللي كان يعلمها تغني بالعربيه. Donc هذه juste التصحيح ولا الاشارة انه نقول لك. باللي المشكل تاع les archives وتاع la mémoire و la recherche ما راش عندنا غير في الراب ولا في الهيب هوب، راه عندنا ككل في الثقافة الجزائريه، اللي هو حاجة لازم نخدموا عليها بزاف. Oui, c'est vrai صديقي. هضرت على الارشيف، هضرت على l'archive. Est-ce que tu penses بلي un événement كيما اللي صرا عندنا، parce que دوكا باش نحطوهم في الصوره، بلي صرا un événement هنا في ارتيسيمو في 2025، راك شايفني، اللي كنت انت السبه تاعو بصفة عامه، شغل est-ce que un événement كيما هذا راح يدخل في الارشيفات تاع الجزائر، تاع التاريخ الهيب هوب في الجزائر؟ و est-ce que c'était le but؟ Après ça, on va parler كيفاش حتى جاتك باش نديرو l'événement هذا هنايا. Pour moi، اي حاجة تصرا، دوك شوف، كانت عندنا نقطة انطلاق تاع راب ولا تاع هيب هوب ولا قلعنا من التسعينات، من الثمانينات وكذا، وحنا جايين، اي حاجة تجي في الطريق تاعها راهي ارشيف في ال futur، راك معايا؟ في ال futur غادي ترجع archive. Donc علاش انا pour moi اي geste صغير مهم، واحد يفوت يطاقي في حيط ويمشي مهمة عندي، راك معايا؟ واحد يفوت هكا راه في قنت يفريستايلي، يبيت بوكسي كذا، مهمة، parce que غادية تنتشر. كل حاجة بدات من نقطة وغاديه وتنتشر، راك معايا؟ Donc bien sûr هاد l'événement راه جزء من ال parcours هذا، سواء من ال parcours personnel تاعنا، سواء من ال parcours تاع الراب algérien ولا la culture hip hop algérienne. Surtout شفنا واش وقع، شفنا الناس اللي حضرت، شفنا ال niveau تاع la discussion, et cetera, et cetera. Donc باش نجاوبك، oui، راه جزء من ال archive لل futur. بصح انا ماذا بيا ماشي حتى لل futur ونرجعوه ارشيف، ماذا بيا اليوم الناس تارشيفي، ماذا بيا الناس اللي حضرت، والناس كانوا حضروا، شي ناس اللي مثلا دايرين des médias في les réseaux sociaux ولا Le niveau تاع العباد اللي كان تما، صراحة شغل انا personnellement j'étais شغل هادو هما جماعة الهيب هوب في l'Algérie صديقي. كاين les médecins، كاين les الجامعيين، كاين مالين les entreprises، جماعة جاهم comme 58 ولاية، شايفني؟ شغل شايف قسنطينة، تلمسان، وهران، البرج، ورقلة. شغل صديقي الحاجة الأولى c'est énorme واش صرا البارح، شايفني؟ و le niveau كان vraiment عالي. شفت le respect تاع الناس جدد، les jeunes صغار، لل oldies، نسموهم oldies ولا نسموهم les piliers تاع الهيب هوب في l'Algérie، OGs. شغل صديقي كي كان كاين ال panel discussion هذيك، كان كاين فادا فيكس يهضر، كان كاين سيستم مان، شغل صديقي شغل هما يهضروا، يمدوا les conseils، يهضروا على حوايج، الاخرين ساكتين، concentrés 100%، شايفني؟ شغل وكانه كانت محاضرة ثقافية في جامعة من الجامعات، شايفني؟ شغل هذه الحاجة اللي انتريساتني البارح وعجبتني، وكيفاش le respect كان، كيفاش الاخر كان، c'est énorme صديقي. شغل le hip hop ما بقاش un mouvement ولا شغل ترند ولا حاجة اللي جايين شغل des gens اللي ما علباليش كيفاش نفهمك، mais c'était des gens de culture, c'était des gens high level, des gens تقال في المستوى. وهذه نتحي لك عليها ونتحي الجماعة كامل اللي جاوا البارح عليها. يعطيكم صحة l'équipe على الحضور الجميل، على كلش، شايفني؟ هذه هي ببساطة صديقي. دوكا هضرنا على البارح كيفاش جاز، كيفاش كذا. Déjà l'idée، استنى، في هذه ماذا بيا تهضري على واحد الحوايج. L'idée كيفاش جات؟ على بالي بلي l'idée عندك من قبل، بصح كيفاش جات باش يندار l'événement هذا في ارتيسيمو، شايفني؟ Bon، كيما قلت، نجاوبك على l'idée باش عاد ندخلوها مالا في les détails. هي انا شوف، انا من ال documentaire pour moi درت انطلاقة تاعي في واحد الحاجة جديده. انا toujours كنت rappeur و activiste وكذا، mais انطلاقة اني il faut ندير صوالح في ال terrain معايا، اذا تقول انت. À part le rap اللي راك دير فيه وراك constant وراك Comme rappeur يعني من سنوات و toujours ومنا وندير راب وال carrière ماشية وكذا، هذيك لا نقاش فيها، راك معايا؟ هذيك لا نقاش فيها. كاينه دوراك تاع الراب، كاينه دوراك تاع l'activisme، كاينه دوراك تاع ال film making، راك معايا؟ Film making ثاني، c'est vrai. Donc هذيك لا نقاش فيها. Mais à part هذاك الشيء، est-ce que انا غادي نبقى ندير غير الراب والرابي وكذا وصاي ونحط تراكات، دير des projets منا؟ كاين ناس اللي oui دير هذا الشيء، انا non. انا il faut الا ما زدتش valeur في ال hip hop ما درنا والو. علاش؟ المشكل ما راش عندنا بزاف ناس تخدم، ما راش عندنا بزاف ناس تخدم. انا ماذا بيا ماشي ما نقعدش ندير les podcasts و les interviews وكذا وكذا وكذا، ماذا بيا نركز على حاجة ونخدم فيها، فاهمني؟ بصح ما راش كاين ناس تخدم. والمشكل علاش؟ malgré كاين ناس passionnés وكذا منا، بصح نحتاجوكم في ال terrain، هذا هو الصح. donc سييت appliquer documentaire، كانت قليعه، درنا مورا بزاف صوالح، درنا des webinaires، درنا des rencontres، درنا et cetera et cetera. Un autre mini documentaire كتبها في الحيطان اللي كان في ال intro تاعها ضيائي بيت بوكس. donc راني غادي بواحد اللقطة تاع كل عام يزيد على ال level. العام اللي فات كنت ركزت بزاف على terrain comme rappeur، نهود لل terrain، ندير des évén، ن performer في des événements، des open mic. وين ما درت cypher في مغنيه وين كانوا فيها كاع les artistes روابا، les beatmakers تاع داك l'entourage، مغنيه، غزوات، تلمسان، et cetera. هاد العام level اخر اللي هو راني كل ما نشوف حاجة ناقصه نسيي نديرها، فاهمني؟ هاد العام شفت بلي المشكل تاع ال rap algérien ما عندنا des scènes، ما عندنا des showcases، ما عندنا des événements. وين راه المشكل؟ نديروهم، راك معايا؟ donc مشينا l'événement هذا على ارتيسيمو. كيش خممت في ارتيسيمو؟ parce que l'idée كانت باش ندير les événements، c'est presque جات وحدها. وين كنتو درتو واحد، كنتو باغي ديروا واحد ال concept événement فيه panafricanisme، عقلتش exact. l'événement تاع فيفري، الله اعلم. février، l'événement تاع une galerie، يعني exposition artistique تاع les artistes africains، شايفني؟ مشينا فيها ودرنا الاخر، من بعد شغل صرات une petite annulation في la dernière minute، donc ما قدرناش نديروه صراحه. mais c'est vraiment intéressant باللي ما ندارش بصح دار اثر، راك شايفني؟ bien sûr، parce que انا كي شفتها انا، parce que نخدموا بزاف انا ومحمد بلولو الله يعطيه الخير على ال côté هذا تاع ال panafricain. ظاهر محمد بلولو في le documentaire تاعو جا présenta هنا مع خليل. bien sûr، دار déjà. انا كي دار ال documentaire هنا تما وين عرفت ارتيسيمو. donc après هذاك الشيء شفت هذيك l'événement اللي كنتو غادي ديروه و demandيتو من الناس تبعت اللي بقى عنده idée، عنده concept. donc انا proposيت هاد العلاقة بين ال panafricanisme وال hip hop ونجسدوها في ان نديرو événement اللي يكون فيه screening تاع ال documentaire، يكون فيه نقاش على هاد ال sujet، يكون فيه des performances et cetera، des artistes جزائريين، des artistes من الدول الاخرى من l'Afrique اللي عايشين هنا في الجزائر، لانه زيد كاين بزاف عندنا روابا، les beatmakers. انا عندي بزاف صحابي عايشين هنا، اللي من نيجيريا، اللي من الكاميرون، اللي كذا، عايشين هنا في الجزائر و intéressés بال domaine حتى هما، راك معايا؟ donc كان le but c'est ça، mais من بعد نتوما الامور ما مشاتش. انا عاود ديك ال période كنت في زنزبار، ودوك هذيك المشية تاع زنزبار عاود جات وين تلاقيت مع زفيره. donc عاود الملاقات مع زفيره عاود تما. زفيره c'est bien sûr la directrice تاع ارتيسيمو، مولات الشي direct. زدنا هضرنا على ال concept. ما كانت l'idée كي نوليو لهنا للجزائر نشوفوا كيفاش نديرو. donc هذيك هي قسمه، ولينا بنينا، سيت نبني ال concept، كتب ال programme، نسيو نخمو كيفاش يتمشى et cetera et cetera. c'était prévu نديروه في juin، mais ت réalisa في juillet، في 26، في l'anniversaire تاعي. allez صاحبي، دوكا شوف، comme جبدنا على زنزبار، هضر لي brièvement، بطريقة خفافه، على est-ce que كان كاين تاثير، parce que انت رحت شفت le monde شويه، شفت بلاصة وين يديروا بزاف des événements culturels في côté تاع hip hop، côté تاع l'art، côté تاع شغل c'est زنزبار، شايفني؟ est-ce que تشوف بلي ت inspirيت منهم كايندا ولا حاجة كيما هذه في le côté هذا، ولا مدت لك شغل دزاتك باش دير l'événement هذا؟ شغل how was the experience في زنزبار، راك شايف؟ bon، l'expérience كانت بين زنزبار et نايروبي، parce que après زنزبار رحت نايروبي كينيا. التاثير تاعها c'est découvrيت انه شرق افريقيا منفتحين بزاف في ال côté تاع الثقافه. وهاربين علينا بزاف في هذا ال côté. Les événements تما ما يحبسوش، les événements مختلفين، سمي واش ما في الموسيقى، في كدا. وكي تقول موسيقى سمي اي style بغيت، الناس ما تحبش صاحبي. الناس برا تبراتيكي. تلاقيت les breakeurs انا تما في زنزبار، فايت لقيت الناس يبريكيو، ريحت هكا نشوف فيهم، هضرنا طاك طاك طاك، الناس تبريكي منا، الناس رافده كاميرا تصور كليبات، donc الناس actifs بزاف. Donc هذه الحاجة الاولى اللي bien sûr parce que انا بارتيسيبيت تما في ال Panaf Summit، كنت comme speaker، وين حكيت على حكينا، كانت sujet c'est ال rôle تاع l'artiste في البناء تاع القاره. Donc déjà حكينا بناس تاع culture، تاع ثقافة من دول مختلفه، des artistes et cetera. Mais انا اللي صح اثر فيا واكثر حاجة اللي بغيتها، كنت نهود برا، راني نتمشى وهما الناس تما في زنزبار c'est يحكيو مع اي واحد، فهمني؟ Donc داخله في ال côté تاع ال hustle، يبغيو ينافيغيو، يشوفوا واحد براني كدا منا، وانا راني à l'aise نكمل صوالحي، ما عندي، راني برا كنتمشى، يجي واحد يهضر معايا، طاك طاك، نبديو نهضروا، سيدي لقى روحه ساعة زوج une discussion، حكي لي التاريخ تاع تما، المشاكل السياسية اللي عندهم، الجانب الثقافي. Donc ركزت بزاف اني ندي هذا الشيء ماشي من la recherche ومن الناس تاع ال culture وكذا، بغيت نشوفها من عند الشعب. La rue directe. الشعب كيش من المصدر. هذه هي، هذه في زنزبار. نيروبي كانت شوية différent، وين parce que عندي صحابي بزاف تما، des rappeurs في ال domaine تاع السينما، des chanteuses et cetera et cetera. Donc جات l'occasion وين تلاقينا تما، وين درت طلعت sur scène في ال 25 راني عاقل فيفري، في événement سميته Poets You Should Know. Poets You Should Know About ولا know. You Should Know ولا you وين قلت لي؟ نيروبي. نيروبي. كينيا. Donc بيرفورمي تما، وين كانت الصاله عامره، la scène عامره، خوك منا طالع بالدرجة الجزائريه، طالع ب beat algérien، افتتحتها beat قرقابو، ختمتها بال track تاعي مقاومه، وين la salle كامل ولات free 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 Palestine. Donc كونتروليت ال crowd et cetera. Donc c'est bien تاثير، oui كان كاين تاثير، انه ماذا بيا هذاك الشيء اللي شفته تما نسيي نابليكي ال maximum في ال terrain، parce que شفتها بلي ماشي صعيبه، الناس بوالو تما تخدم. En plus كملت l'expérience تاع نيروبي، نهار التالي وين عندي الطيارة العشيه، عندي session studio الصباح. صحابي هذوك les trois اللي نعرفهم تما، هما يتعارفوا mais la plupart ما خدموش مع بعضهم. خوك 8000 كيلومتر جا، تلمينا في studio، trois tracks ب5 سوايع، trois tracks مكتوبين تما، مريكوردين، مفينيين. ال track الاول كان فوق la prod تاع algérien صاحبنا اوستيل، تحية خونا اوستيل. Donc c'est ça. وني sûr بلي ما رقدتش النهار هذاك. خوك يرقد صاحبي. صديقي، نعاودو نولوا للجزائر، لارض الواقع، على بعد 20 متر من هنا. راك شايف شغل l'événement تاع البارح، شغل البارح صرا l'événement، البارح لو البارح صرا l'événement اللي كان événement ناجح بكل المقاييس، بكل المقاييس، راك شايفني؟ دوكا اني حاب المشاهد كي يشوف يعرف واش صرا في l'événement هذا، c'était quoi la pensée تاعك، علاش حطيت هاد les activités فيهم، وعلاش هاد les invités، وهذه هي بكل بساطه. Donc l'événement بغيناه في هذا الوقت باش يكون قريب anniversaire تاع ال hip hop 52. ماشي l'anniversaire تاعك؟ لا bon لا، انت اللي اختاريت la date ماشي انا. Donc انا النهار الاول بغيت ندير l'anniversaire تاع ال hip hop، mais dommage ما تلائمش مع الفتره، donc انت بروبوزيت 26، donc قريب منهم les deux. En plus خوك منك تعرف ما نطلقش، في عود ما ندير événement درنا deux événements. درنا événement الاول 25 وين حكينا على les archives و la recherche و la mémoire في ال hip hop والراب الجزائري، وتلمت ال community تما اللي عاود جاو لهنا في 26. المحطة درتوه؟ درناه في المحطه، واه، اللي عاود جاو لهنا في 26. Donc ال 26 درنا concept و événement اللي سميناه قاعدة hip hop. قاعدة hip hop c'est espace، بغينا نكريو espace وين يتلموا فيه les artistes، les activistes، الناس اللي intéressés بال domaine، même الناس اللي ما تعرفش هذا ال domaine وباغيه تجي ديكوفريه معايا. بغينا نكريو espace اللي يجمع كاع هاد الناس، يكون فيه. بلاصة les performances، يكون فيه بلاصة للنقاشات، يكون فيه بلاصة لانه الناس تتلاقى بيناتها. Donc ال programme اللي مشينا فيه، درنا screenings وين عرضنا des parties من الوثائقي تاع روح الهيب هوب الخالدة في الجزائر. درنا une panel discussion اللي كانوا عندنا فيها deux piliers من ال rap algérien من الغرب، فادا فيكس، الشيخ مالك، représentant تاع الطوكس، من الشرق سيستم مان، représentant تاع ال DRP. من مورانا في les platines كان كاين دي جي شاكور، the best of the best صاحبي في الهيب هوب algérien. هايا شكون كان معاه؟ Le grand DJ SL، السيد pilier خوتي في الراب الجزائري من التسعينات في ال domaine، وانقطع لمدة طويلة على الراب و et cetera et cetera. Donc كانت c'est un honneur لينا كي جا DJ SL وهو proposa ي animer. حنا كنا عارضينه comme guest، راك فاهمني، ضيف شرف. Eh ben هو proposa، قال لك animer معاكم ب des tracks inédits اللي نخدموا في ال label تاعهم و jamais خرجوا. Donc سمعنا صوالح هنا l'histoire، سمعنا archives و mémoire اللي jamais خرجت. وشكون كان ال host؟ كان monstre ال host، راك شايف، الاسطورة غادي تاع نقول لهم انت الاساطير. اخويا. الاسطورة تاع الاساطير. وكانت عندنا des performances في التالي وين كانوا الزاك وزان تاع الكاش ميوزيك، اللي هما من ال génération هذه وطالعين بقوه. كان خويا le grand ستيلا، ستيلا تاع القربيله صاحبي، عالم اخر. وكان منا المونستر. Donc قاعدة هيب هوب، الحمد لله فات événement bien. Les deux événements الحقيقة فاتوا ملاح. شفنا les générations تلاقاو مع بعضهم، شفنا les artistes تلاقاو. انا الحاجة اللي عجبتني اني هاد les événements لاقينا فيهم بزاف ناس اللي سنوات وهما يتعارفوا و jamais تلاقاو مع بعضهم. على بالك كنت كل ما نشوف واحد جاي والاخر جاي وهما les deux نعرفهم ما تلاقاوش، الريح تاعها كان capter اللقطة تاعها، كنستغلهم يتلاقاو وانا راني نستغل واش راه يصرى. Donc هاد اللقطة ما صراتش خطره، صرات بالك اكثر من 50 ولا 100 خطره، والله العظيم bro. Aussi الحاجه المهمه تاع نيشان اللي قدينا نلمو ال community بعد سنوات. على بالك شحال عندنا مده ما ندارش événement كيما هكا؟ مده vrai طويله. بالك يكونوا جاو، bon، كان en 2014 داروا ال tournée تاع We Love Hip Hop اللي كانوا موراها توكس، هذيك لاقاو فيها ال community. من موراها جاو des événements، par exemple كيما اللي دارها سليمان جيتمان في 2017 في الجلفه et cetera. Mais comme événement اللي تلاقاو فيه القدم المعروفين في الراب الجزائري مع الجدد اللي طالعين بقوه، مده ما شفناهاش. Donc باش يكونوا عندنا les artistes اللي ذكرناهم، ومن بين الحضور كان par exemple شوقي تاع groupe SOS اللي في التسعينات، les premiers groupes في ال rap algérien خرجوا groupe album Triangle Bermude. كان عندنا aussi ايكواش، كانوا عندنا des artistes مع ال génération، كان معنا الزحام، كان معنا الاندي، كانوا معنا ناس جات من partout خويا، من مغنيه للميله، البلعباس، الوهران. En plus انا الحاجة اللي قتلتني تاع نيشان كي شفت الواغش من الجنوب جات خويا، من اقصى الجنوب جات. على بالك كنا واقفين انا وبلولو، الضربة اللي دخل، ونتحيو له تحية كبيره، خونا سليمان جيتمان اللي هو rappeur و activiste. محمد قال لي، محمد بقى يقول لي استغل شكون جا، راك فاهمني، جاتنا bizarre. السيد جا من الجلفه direct لهنا صاحبي، ماشي قال كان بايت في Alger ولا، جا من الجلفه direct على لهنا. جال l'événement. 3 سوايع وهو يدور على البلاصة تاع لارتيسيمو، وكان صونالي وسمعنا خويا سليمان. كنت live في l'événement كي صونالي. Donc انا التليفون مقيوس، malgré ça لقى كيش يدخل، لقى كيش يدور منا غير جبر البلاصة وجا. على بالك bro، باش بنادم شوف ضرب كاع هاد المسافة على جال سويعات، ما بقى ما تقول فوق هادشي. C'est un sacrifice، تضحيه، شايف، تضحية لحاجة يحبها، شايفني. وختام تاع l'événement، ماشي ختام، هي بديتو قبلها، c'était les podcasts اللي كانت حاجة vraiment importante في l'idée اللي proposيتها انت الارتيسيمو. Donc هضرنا على les podcasts، شكون يحضر فيهم، شكون اللي كدا، على واش هضرتوا à peu près، et c'est quoi c'est important يكون كاين des podcasts كيما هذا تاع دوكا، شايف. Bon، les podcasts، شكون اللي حضر فيهم؟ ما غاديش نذكروهم كاع، غادي نخليهم الناس découvrir، mais غادي ن mentionner زوج برك. اللي الاول كان فيه الفاكس فادا فاكس، الزوج كان فيه DJ SL. وهذا واحد من les podcasts اللي داخلين في la série هذه اللي رانا نديرو فيها دركا. Donc les podcasts bien sûr حاجة مهمة bro. علاش؟ حنا كي رانا نحكيو على التوثيق والارشفه وكذا، كيفاش نوثقوا الحاجه؟ حنا اما كاين des archives. مكتوبين ولا مسموعين؟ Des archives، ça dépend، مكتوبين، مسموعين، visuels et cetera، يا اما رانا ن documenter و la scène. وهذا الشيء اللي علاش في l'événement الاول درنا العرض تاع mini documentaire كتبه في الحيطان، لانه exemplaire كيفاش document ينا تما la scène تاع الجرافيتي اللي كانت تصرا. وكون ماشي هذاك le documentaire، شغل صراحة c'est un événement. احكي لهم دقيقة على l'histoire، باللي كنا مريحين في سطيف هذوك الايام تاع الايام الفيلم الوثائقي القصير. انت خرجت بقيت تحوس كدا، نحوسوا على sujet كامل، نحوسوا على sujet. طاب سيد خرج يحوس، طاب حتى يلقى plaque تاع جرافيتي، مسابقة ولا événement. Événement تاع جرافيتي. تاع festival تاع جرافيتي. Festival تاع جرافيتي. ادخل direct. كون ماشي هاد le documentaire، كون تقريبا هذاك l'événement اللي صرا، même si صراو des efforts ويعطيهم صحة الجماعة تاع سطيف اللي داروه، اللي organisa وه، الجماعة اللي جاو من hors ولايه، شغل كون ماشي هذاك le petit documentaire كون ماهوش موثق بالدرجة المطلوبه، شايفني؟ Which is kinda sad، شايفني؟ تقريبا شحال من événement يصرا، l'événement اللي هضرت لي مقبل par exemple تاع الجلفه تاع 2017، l'événement هذاك est-ce que صراو له حاجة زعما production audiovisuel؟ خرجوا. ولا لا لا؟ خرجوا. C'est beau كي خرجوا. ماشي حاجة كبيره، بصح خرجوا، بصح ماشي حاجه، بصح c'est bien parce que هذوك الواغش كيما نقولوا ذاك الوقت صح قاتلوا باش داروا داك الشيء، فاهمني؟ Quand même خرجوا بعدا كاين حاجه. Mais راك في هضره ما راكش غلط، انه بزاف ناس des fois كي دير des événements ما تعطيش ال produit للناس. درك l'événement الناس غادي شحال ما حضرت غادي يبقى limité وغادي قد يموت تما. C'est vrai، هذه هي الكلمه. حنا l'événement تاع اللي حكينا عليه، ال block party تاع Kool Herc، نوليو دركا la source، ال block party تاع Kool Herc دركا بعد سنوات من اللي ولات référence ومنا كاع الناس ولات تجي تقول لك انا كنت تما، انا كنت تما. وصرا هذاك الاخر تاع وين des fois هذاك يقول لك لا، هذاك ما كانش تما، هذاك يكذب، هذاك كذا. مازال لدرك l'invitation تاع l'événement كاينه. Donc quelque وكان حنا ندورو نلقاو غير فوتو، نلقاو غير حاجة صغيره، بالنسبة لينا راه حاجة كبيره. بصح في هذا الوقت اللي راه عندنا la technologie، عندنا رانا وصلنا level تاع AI وتاع كذا وتاع كذا، pour moi il faut documenter. C'est pour ça les podcasts هادو ماناش نديروهم باش نهضروا وباش نحكيو. انا فاكس par exemple خدمت معاه شحال من document، شحال من interview من قبل، راك معايا؟ Mais le but كل ما نعاود نخدم معاه خصنا نديرو حاجة جديده، حاجة اللي كي تشوفها ما غاديش تقول صاي هذه سمعتها في بودكاست الاول ولا كذا. هذا c'est مشكل، واحد المشكل اللي واقع عندنا، انه الناس مع ما عندهمش واحد المعرفة كبيرة بالراب ولا culture hip hop، والعيب فيهم انهم ما ي rechercher وش، يحوسوا غير يديروا ال produit تاعهم، ما يجيب لك زعما X و Y ومنا parce que اسم، راك فاهمني؟ بصح ما ي rechercher ش، يبقى يطرح لك واحد les questions bêtes، واحد les questions ما راك فاهمني. خطيونا اخوتي ما هاد الصوالح، يطلع لك مانيش عارف، ما باش ما نبقاوش الاخر. Mais واحد sérieux sérieux، parce que علاش؟ عيب عيب، نهضروها نيشان، عيب اذا كنت راك حاط روحك comme média وتجيب ناس ت interviewer هم وما تضيعش الوقت باش دير la recherche وباش تعرف شكون هذوك الناس، c'est un disrespect. راك disrespecter السيد اللي جبته وراك disrespecter la culture اللي راك تحكي عليها. Donc من الاحسن بقى بعيد، ما تحكي علينا ما نحكيو عليك، وبقى بعيد ولا دير les efforts. Parce que وحده من الصوالح اللي خلاتني ندير documentaire، وين ولات ناس في الدول الاخرى تخدم على الارشيف وبقات تجبد صوالح وتقول حنا les premiers في الراب، فهمني؟ Malgré حنا عندنا ارشيف موثق، mais المشكل هادوك كاع اي واحد سواء اي دولة يبغي يضرب على الارشيف تاعه. نستعرف به، اللي يخدم نستعرف به هذا، راك فاهمني؟ واللي يجبد des archives قدم ويدير des documentaires، حتى ولو يوقع فيها des fois داك الصراع كذا، بصح نستعرف به. Part of the game، شايف الصراحه. Bien sûr، وتلقاهم حتى هما ولاد ال hip hop، ولا la culture، ولا كذا، فهمني؟ Donc يضربوا عليه. Mais كي تجي منا وتجي ميديا، وين ذاك الوقت صرات avant هذيك période، média جات تحكي على ال rap algérien ودير واحد ال produit هكا صغير تحكي فيه على تاريخ الراب الجزائري، تمونسيوني من الشرق غير Double Kanon، après ça تمونسيوني غير Alger، وين راه الغرب الجزائري complet؟ راك فاهمني؟ ال culture hip hop، les puristes قد سخط متمركزين في الغرب الجزائري. وين راه الجنوب؟ وين راه خونا نايلي اللي خرج من الجلفه لنيويورك لغزه، دار concert في غزه، خرج groupe Gaza Team فلسطين؟ كان السيد intéressé بالقضية الفلسطينيه، ضرب carrière complète على جال القضية الفلسطينيه. Le seul algérien، rappeur algérien اللي featuring مع سعاد ماسي، featuring مع اكيناطون وميدين، راك معايا؟ ويحطوا ومن بعد يسمي روحهم ميديا. علاش؟ Le but juste que يخلقوا فيها des fois الجهويه، وهذه ماشي مليحة صاحبي، راك فاهمني؟ Parce que انت كميديا عيب عليك، ماشي خدمتك هذه. خدمتك يا تحكي نيشان يا ما تعرفش. خليها الناس اللي يعرفوا. هذه هي، ماشي دير des émissions وتجيب ناس لا علاقة بداك الشيء. Donc ماذا بينا الناس تعلي شوية المستوى. عاودوا نولوا la réalité encore une fois. الى تقدر تقول اخر سؤال واخر سؤال ختامي، simplement شغل اللي راح نهضروا على le futur تاع le hip hop algérien دوكا، parce que في l'événement شفنا بلي كاين مصغر بزاف، والمصغر هادو بطريقة او باخرى شغل ال OGs، الجماعة Vada Fix و System Man و DJ شاكور وكذا وانت وكذا هكا، مديته لهم شغل وكانه طريق يتبعوه، شايفني؟ شغل طريق باللي خاوتي le hip hop ماهوش غير حاجة simple، شايف؟ ماهوش غير انك تعرف تغني، تعرف دير، تعرف تبيت بوكسي، ترابي كدا. Non، le beatbox it's a culture. كيما انت كنت تقول لي le septième pilier، شنو pilier؟ Non، ال beatbox. لا لا، نهضر على the culture، كيف تاع hip hop. ال elements. ال element. Elements، العناصر، عندنا 9 elements. هو واحد من ال nine elements. واه، كاين اللي يديها حتى ل 12، mais انا من الناس اللي نوقف على 9 elements. المهم knowledge داخله في one of the elements، شايفني؟ C'est que you showed them باللي هذاك l'élément il est très important، شايفني؟ Donc واش راك تشوف؟ What are you expecting زعما بالتاثير تاع l'événement تاع البارح على la nouvelle génération، les jeunes اللي كنا نشوفوا فيهم 17 سنه، 20 سنه، 19 سنه؟ شغل ما هو التاثير صديقي الذي تتوقعه؟ Bon، avant التاثير، كما قلت la réalité، ديك الصاله اللي هي ماشي واحد الصاله اللي كبيرة بزاف، كانت مبلعه ومعمره بالغاشي، راك معايا؟ كيش بدا l'événement، بدا ضياء يبيت بوكسي، انا نفريستايلي، راك معايا؟ من مورانا واش كانوا واحد les tableaux رسمهم واحد ال graffeur. هيومن. ودار لنا، oui، هيومن، تحية ليه، ودار لنا tableau spécial اللي كتب فيه قاعدة hip hop. هيومن 24. دار spécial l'événement اغور. في التالي تاع l'événement، bon، مورانا كانوا les DJ، اما ربعه تاع les piliers، تاع عناصر، تاع ال elements، وفي التالي les breakers اللي جات غير متوقعه. Les breakers خممنا باش نديرو break كدا منا، mais vu البلاصه، vu l'événement الاول، قلنا هذا juste événement بزاف تاع les événements. Les breakers صاحبي داروا espace تاعهم وبريكاو et cetera et cetera et cetera. يعني العناصر تجسدت تما، ال knowledge حاضره. Donc c'est قلت لي واش قلت لك question؟ واش تعطيهم زعما؟ شغل what are you expecting بلي راح يصرا في ال futur؟ شغل est-ce que راح يكون كاين développement؟ Est-ce que les rappeurs هادو ملي يكونوا des rappeurs simples يكونوا des rappeurs، يولوا rappeurs plus، يكون عندهم more of the knowledge هذيك، شايفني؟ Bro، شوف، هذه ترجع l'artiste في حد ذاته. انا ماشي زعما انا غادي نديريجي هادي ونديريجي هادي ونديريجي هادي. حنا كاع، اي واحد يكون actif في ال domaine، le but تاعه ماذا به يخلي impact، راك معايا؟ ماذا به يخلي impact، ماذا به هذاك الشيء ال positif اللي راه يدير فيه يفوت للناس. يترونسميتا للناس positif، parce que كاين بزاف ناس اللي des fois تديه négatif، فهمني؟ لانه في la culture hip hop عندنا داك الصراع تاع l'ego اللي تلقاه دائما عند les artistes، اللي des fois الناس ما تعرفش تتعامل معاه. Non، حنا كي نسبقوا ال hip hop، ني قلت لك، كي بنادم يدير الدوراك تاع l'activisme تاع ال hip hop، نسبقوا ال peace وال love وال unity. C'est الشعار تاع la culture hip hop. كي نكونوا في الراب حاجة اخرى، راك فاهمني؟ فإلا يوقعوا par exemple في les diss tracks ولا هادوك راهم partie من الراب برك، ماشي كلشي. بصح دائما ال hip hop محكوم peace، love، unity. Donc le but، oui، من جهتنا ماذا بينا هاد l'événement، les autres événements وكاع les efforts اللي ينداروا، ماذا بينا يكونوا فيهم جزء من التكوين l'artiste algérien و le public algérien، parce que واحد المشكل اللي ديكوفريناه سواء في الطريق لهاد les deux événements ولا avant، انه les artistes تاعنا للاسف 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 ما عندهمش تكوين. حتى وكاين des artistes يطردقوا niveau هارب، فاهمني؟ تحطه في استوديو يخرج لك العجب. بصح نحكيو برا استوديو، ما كانش تكوين، ما يعرفوش par exemple يتعاملوا مع les formulaires، ما يعرفوش يتعاملوا مع les projets، كيفاش يدير يكتب projet، ما يعرفوش يتعاملوا في les discussions، ما يعرفوش يتعاملوا par exemple قدام الميديا، ما يعرفوش. Bon، هذه كاين نقول ما يعرفوش، ماشي زعما رانا نطيحوا من القدر تاع les artistes تاعنا، لانه للاسف اغلب les artistes تاعنا self-made، طالعين وحدهم، دايرين des home studio ويخدموا، تلقاه rappeur، producteur، يتعلم يميكسي، يماستريزي. Donc هذه ماشي باش نطيحوا في l'artiste، mais بالعكس باش نقولوا que ça fait plaisir كي شفت انا الصاله كانت عامرة ب les jeunes، كانت عامرة بناس اللي vrai vrai صغار ف l'âge. La preuve، زاك وزان، زان دا الباك هاد العام، بالبركة عليك صاحبي. السيد 18 هراس خويا، كتبه، freestyler، منا كي هو كي خوه، الله يبارك. انا c'est pour ça علاش لغيت للزاك والزان، فاهمني؟ Parce que يستاهلوا يكونوا sur scène، لانهم هاد ال génération. انا كي نحكي côté archive، côté توثيق، côté كتا، نحكي على ال génération اللي فاتت، تلقاني ندير des podcasts وكذا وبنا مع ديك la génération. بصح كي تجيني occasion تاع la scène، ماذا بيا نمدها هاد ال performance ولا هاد la chance ولا نمدها لل génération جديده، parce que علاش؟ Même génération القديمة دات حقها، دات حقها بزاف في الراب، وراهم باقي في الراب، ما كان اللي زعما غادي يقلعهم ولا. بصح ماذا بيا الناس تان découvrir. الا انت تسمع rap algérien وحبست في ال période تاع 2010 في الاستماع وما قديتش تادابطا، ما تقولش باللي لا، الراب الجزائري تاع درك ما يصلحش. قول باللي انت ما قديتش تتادابطا، لانه عندي بزاف صحابي اللي niveau هاربين في ال rap algérien، يعطي لك التاريخ حاجة بحاجه. بصح الشيء اللي نعيبه عليهم انهم ما قدوش يتادابتاو مع الراب الجزائري حاليا. Pourtant الراب الجزائري عاد فيه des kickers، عاد فيه ناس اللي تكتب الريشة قتاله، عاد فيه المواضيع هذيك الثقيلة الاجتماعية والسياسية et cetera، كيما فيه la vague تاع ال mainstream، كيما فيه الناس اللي تفايبي، كيما فيه الناس اللي تشونتي ب l'autotune، كيما et cetera. Donc راها كاينه diversité، صح. Juste il faut ناس تستغل هاد الظروف وهاد الفرص اللي يجيو باش تكون روحها وباش تكون الناس كذلك. و juste انه الناس il faut تمد la chance لغيرها، لانه شفت الهضرة اللي قالها مالك فادافيكس في وسط l'événement. باش يوصل مالك، rappeur اللي راه plus de 30 ans de carrière، يقول ديك الهضره، c'est عيب اخويا. واش راه يصرا في ال rap algérien؟ كي قال لهم على les deux événements، قال لهم خوتي، deux événements كيما هاك ولا page تاع rap algérien تبارطاجي هاد les événements، فهمني؟ عيب كبير صاحبي، عيب كبير رانا فيه، انه حتى نوصلوا حنا نهضروا لكم على هاد الشيء. واش وين راه دوركم كميديا؟ راك فاهمني؟ انا نهضرها انا ولا يهضرها واحد اخر كاع وشويه، mais يقولها لك artiste اللي راه ça y est طاب في ال domaine، c'est vrai vraiment عيب. Donc ماذا بيا صح هاد الناس اللي حاطين روحهم comme des médias تاع rap algérien، ماذا بيا الصح. يبينوا باللي ميديا تاع rap algérien و média تاع la culture hip hop algérienne ما يكونوا juste كيما قال هو des boîtes aux lettres. توصل حاجة منا يقيسوها منا. donc هذه en général. سمحنا لا طولنا عليك خويا ضياء. صديقي، le podcast والهضره تاع معاك شغل قادرين نضربوا فيها ساعتين، 3 سوايع، ودوك راح نكملوها، شايف، راح نقصروا هكذا et cetera، mais نخليهم حنا دوكا. هذا هو الملخص تاع واش صرا البارح. هذه هي النظرة تاع monstre، انسان كيما نقولوا واحد من les piliers تاع ال hip hop في l'Algérie، تاع le rap في l'Algérie، et c'est un énorme plaisir تاع اني نستضيفك هنايا في le studio ارتيسيمو. صديقي، نختم هذا البودكاست بالكلمة الشهيرة والاخر اللي هي peace، love and unity، and see you in a better place. Thank you. طور الهيب هوب. دير اللي في بالك باش تكون كيما انت، jamais دير اللي دار ولا تقول اللي نقال. principe résistance، كي الالماس نغلب كلشي، هرس les échecs وبقى دور الهيب هوب. Unity love.